السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. اليوم حافظه جبت لكم واحد الحل سريع وسهل. الناس اللي كيدوزوا السورجي والناس اللي كيخيطوا وكيدوزوا السورجي لروسهم بحال حفيظة دابا هي كدوز السورجي لراسها في الدار. يعني هاد الثوب اللي فيه العقيق عرفتو دوزها عليها، عرفتو دوزها عليها نيت صافي. ان كرهات الثوب اللي فيها العقيق كانت ملي كتبغي دوزو كانت كديرو على وجهها، على وجه ديال الثوب، وكانت كتحيد داك العقيق عاد كدوز السورجي. دابا لا، ولات كتقلب الثوب. شكرا الناس اللي كيعطيوها النصائح حتى هي وبغات تشاركها مع الناس. اي واحد كيعرف شي واحد كيخيط ولا خياطة ولا شي حاجة، من الاحسن انها دير بحال هاد الطريقة. الصراحة ساهله، ما كيتهرسوش les barres. هما ديك الساعة عرفتو شحال ديال les barres هرسات، شحال ديال الطلوع ديال الدم، شحال انها تحيد داك العقيق. كنت مرة كنعاونها، عرفتو دوزوها عليها، والله الا دوزوها عليها. دابا الحل ساهل، دابا كتقلبي الثوب صافي وكدوزي السورجي ديالك ساهل ماهل، ما تحتاجيش كاع العداء، ما تحتاجيش زعما انك تعذبي. دغيا هي دوزاتو، والله الا دغيا دوزات الصراحة هاد البياسه. حيت قلت لها صافي واش كملتيها؟ قالت لك صافي كملتها، حيت لقيتها déjà راه دوزات اليدين، بقى غير جوج طروفه. قلت لها صافي كملتي، حيت ديك النهاراتي ما كتعطل كنمشي نقضي شغلي ونجي ونقول لها مازال، كتقول لي مازال. ودابا هي تبارك الله ما شاء الله هي كملات دغيا وساهله صراحة. اي وحده كتخيط واي وحده كدوز السورجي راسها في الدار، حيت حتى حفيظة هي كدوز السورجي في الدار بوحديتها. المهم كتقلب الثوب كدوز السورجي، هادشي اللي كاين. مع السلامة.